السلام عليكم. اليوم سنحتاج إلى خيوط متوسطة السمك بالأحمر والأبيض وإبرة كروشيه رقم 3 ملم. نبدأ على بركة الله. نشكل عقدة البداية على إبرة الكروشيه. نرتفع بسلسلة 2 3 4. نغلق هذه السلاسل على الحلقة الأولى بغرزة منزلقة. إذن شكلنا حلقة صغيرة. نرتفع بسلسلة 2 3. 3 سلاسل نعتبرها العمود الأول، ثم داخل الحلقة نشكل العمود الثاني، العمود الثالث، العمود الرابع، العمود الخامس، نخفي هذا الخيط جيدا تحت الأعمدة. العمود السادس، العمود السابع، ثم العمود الثامن. نتأكد 1 2 3 4 5 6 7 8. نقص هذا الخيط الزائد، أخفيناه بما فيه الكفاية. إذن أنهينا السطر الأول. سنبدأ السطر الثاني. نرتفع ب3 سلاسل، نعتبرها عمود فوق العمود الأول، وفي نفس المكان نضيف العمود الثاني، عمودين في نفس المكان يعني الزيادة. فوق العمود التالي نشكل عمودين يعني زيادة. فوق العمود الثالث عمودين. بالنسبة لهذا السطر نشتغل فوق كل عمود عمودين إلى نهاية السطر. أنهينا السطر الثاني. حصلنا على 16 عمود بلفة. الآن نبدأ السطر الثالث. نرتفع ب3 سلاسل، نعتبرها عمود فوق العمود الأول، ثم في نفس المكان أضيف عمود آخر يعني الزيادة على العمود الأول، وعلى العمود الثاني فقط عمود منفرد، زيادة عمود في السطر بأكمله. زيادة عمودين فوق العمود الثالث، وفوق العمود الرابع عمود منفرد، ونستمر بنفس الطريقة إلى نهاية السطر. إذن أنهينا السطر الثالث. حصلنا على نصف دائرة. في هذا السطر 8 16 ثم
24 عمود. الآن نرتفع ب18 سلسلة. أنهينا هذا العدد. الآن نعد ابتداء من الإبرة 1 2 3، وفي السلسلة الرابعة أشكل عمود بلفة. في السلسلة الموالية كذلك عمود بلفة. في كل سلسلة أشكل عمود بلفة إلى أن أنهي جميع هذه السلاسل. عمود على السلسلة الأخيرة. إذن شكلنا شريط من الأعمدة نقابله مع السطر الثالث هكذا، وسنغلق ما بين السطر الثالث والسطر الثاني بغرزة منزلقة. إذا قمنا بتوصيل هذا الشريط بنصف الدائرة الرئيسية. نرتفع بسلسلة 2، سنغلق في هذا المكان بين السطر الثاني والأول بمنزلقة. والآن سنشكل شريط آخر بنفس الطريقة السابقة. نرتفع ب18 سلسلة، ثم في الحلقة الرابعة ندخل الإبرة ونشكل عمود بلفة. وفي كل حلقة من هذه السلسلة نشكل عمود. أنهينا هذا الشريط. سنقوم بتوصيله بنصف الدائرة الرئيسية. نبحث عن حافة العمود في السطر الأول ونشكل منزلقة، سلسلتين، ثم على الحافة للعمود الأول من الجهة الأخرى نشكل منزلقة. الآن سنشكل الشريط الثالث بنفس الطريقة. وبعد الانتهاء من صنع هذا الشريط نقوم بتوصيله بنصف الدائرة. نثبته بين السطر الأول والثاني بمنزلقة، ثم سلسلتين منزلقة بين السطر الثاني والثالث. والآن نصنع الشريط الرابع بنفس الطريقة. نثبت الشريط الرابع بنصف الدائرة على الحافة بمنزلقة. نقص الخيط وننظفه وراء العمل بإبرة التنظيف. قمت بصنع نموذج آخر بالأبيض بنفس الطريقة. سنقوم بتشبيك هذه الأشرطة. لاحظوا الطريقة الممثلة أمامكم، حيث
نقوم بإدخال كل شريط بلون مع الأشرطة باللون الآخر، ثم في الأخير نقوم بتثبيت الحواف بمشبك أو دبوس إلى أن ننهي جميع الأشرطة. إذن بعد الانتهاء حصلنا على قلب نصف أبيض ونصف أحمر. الآن سنزين الحواف بلون أبيض أو باللون الأحمر أو لون مغاير. عقدة على الإبرة وغرزة حشو. نخفي هذا الخيط تحت الغرز سلسلة، ثم على العمود الموالي نشكل غرزة حشو، ثم سلسلة، وعلى العمود غرزة حشو. نستمر بنفس الطريقة. وعند الوصول إلى الأشرطة نجمع العمود والشريط بغرزة حشو، ثم سلسلة، ندخل في العمود الموالي ثم في الشريط ونشكل غرزة حشو، سلسلة، ثم في العمود الثالث وفي الشريط. الشريط مقابل ل3 أعمدة، ونستمر بنفس الطريقة. النتيجة النهائية لهذا العمل حصلنا على قلب بتداخل أشرطة نصف أحمر ونصف أبيض، ونشكل عدة قلوب بألوان مختلفة نستعملها ككوستر أو لأي غرض آخر. أتمنى أن يعجبكم هذا الفيديو، ولا تنسوا الضغط على زر إعجاب وشاركوا الفيديو مع الأهل والأصدقاء لتعم الفائدة. وإلى اللقاء في فيديو قادم إن شاء الله، ودمتم في رعاية الله.